صباح الخير، اهلا وسهلا بكم. عشبة شقائق النعمان. عشبة شقائق النعمان. فوائد العشبة: تسكين آلام المعدة، تخفيف أعراض الربو، تخفيف أعراض الربو، علاج السعال الديكي، تساعد في نزول دم الحيض في حالة التأخر، تعالج النقرس، تعالج النقرس. ولكن في حظر هنا، النساء الحوامل المرضعات ما يستعملوهاش أو يستخدموهاش، والأفضل استشارة الطبيب. وشكرا.